قلبي نبع الحنان. أكبر وأنا عند أمي صغيرة، أشيب وأنا لديها طفلة، هي الوحيدة التي نزفت من أجلي دمها ودموعها. نسيني الناس إلا أمي، عقني الكل إلا أمي. الله يا أمي، كم فاضت عيناك بالدموع حينما سافرت، وكم عفت المنام يوم غبت، وكم ودعت الرقاد يوم مرضت. حملتني بين الضلوع أيام آلامك، وضعتني مع آهاتك، ضممتني بقبلاتك وبسماتك. الله يا أمي، لا تنامين أبداً حتى يزور النوم جفني، ولا ترتاحين أبداً حتى يحل السرور علي. إذا ابتسمت ضحكت ولا تدرين ما السبب، وإذا تكدرت بكيت ولا تعلمين ما الخبر. تعذرينني قبل أن أخطئ، وتعفين عني قبل أن أتوب، وتسامحينني قبل أن أعتذر. من مدحني صدقته، ولو جعلني إمام الأنام وبدر التمام، ومن ذمني كذبته، ولو شهد له العدول. أبداً أنت الوحيدة المشغولة بأمري، وأنت الفريدة المهمومة بي. أنا قضيتك الكبرى، وقصتك الجميلة، وأمنيتك العذبة. تحسنين إلي وتعتذرين من التقصير. أمي، ليتني أغسل بدموع الوفاء قدميك، وأحمل في مهرجان الحياة نعليك. كيف أرد لك الجميل بعدما جعلت بطنك لي وعاء، وصدرك لي سقاء، وحضنك لي غطاء؟ كيف أقابل إحسانك وقد شاب رأسك في سبيل إسعادي، ورق عظمك من أجل راحتي، واحدودب ظهرك لأنعم بحياتي؟ كيف أكافئ دموعك التي سالت سخية على خديك، مرة حزنا علي ومرة فرحا بي؟ أمي، أنا كلي خجل وحياء إذا نظرت إليك وأنت في سلم الشيخوخة، وأنا في عنفوان الشباب. تدبين على الأرض دبيبا، وأنا أذب وثبا. أنت الوحيدة التي وفت معي يوم خذلني الأصدقاء، وقفت معي بقلبك الحنون، بدموعك الساخنة، بآهاتك الحارة. تضمين، تقبلين، تضمدين، تواسين، تسلين، وتدعين. أنظر إليك وكلي رهبة، وأنا أنظر السنوات قد أضعفت كيانك وهدت أركانك، فأتذكر كم من ضمة وقبلة ودمعة جدت بها لي طائعة راضية، لا تطلبين أجرا ولا شكرا، وإنما سخوت بها حبا وكرما. أنظر إليك الآن وأنت تودعين الحياة، وأنا أستقبلها، وتنهين العمر وأنا أبتدئه، فأقف عاجزة عن إعادة شبابك الذي سكبته في شبابي، وإرجاع قوتك التي صببتها في قوتي. أعضائي صنعت من لبنك، ولحمي نسج من لحمك، وخدي غسل بدموعك، ونجاحي تم بدعائك. أرى جميلك يطوقني، فأجلس أمامك خادمة صغيرة
لا أذكر تفوقي ولا إبداعي، لأنها من بعض عطاياك. أشعر بمكانتي بين الناس وبقيمتي لدى الغير، ولكن إذا جثوت عند أقدامك فأنا طفلتك الصغيرة وابنتك المدللة، فأصبح صفراً يملأني الخجل ويعتريني الوجل. فألغي الألقاب وأحذف الشهرة وأنسى المدائح، لأنك أم وأنا ابنة، ولأنك مدرسة وأنا تلميذة. ولأنك شجرة وأنا ثمرة، ولأنك كل شيء في حياتي، فليت الموت يتخطاك إلي، وليت البأس إذا قصدك يقع علي، فأذني لي بتقبيل قدميكِ.